الشعب الكويتي قاعد يلاحظ ان التصرفات الهستيريه للسلطه. يعني اليوم عمر العريمان فنان ورسم صوره شخص يحبه معظم الشعب الكويتي. هذه الاجراءات سبحان الله دائما وزاره الداخليه والسلطه بشكل عام تعتقد انها بهذه الاجراءات هي تخوف الناس. اليوم شفنا التفاعل الكبير مع عمر العريمان، شفنا كذلك تفاعل مع المواطن سالم الدوسري المشهور ابو رفعه الله يشافيه. يعني اللي صار مع ابو رفعه وصار مع عمر العريمان، واحد صوروه كانه متهم ارهابي، الاخر طلعوه بنشره الاخبار. يعني الناس اليوم واعيه وتعرف ان هذا اللي قاعد يصير من بعض الاطراف داخل السلطه تحاول توصل ان ذولي يعني تخريبيين، وذولي يعني يحاولون انهم يهزون امن البلد، بينما تهمه عمر العريمان هي في النهايه هي اتلاف ممتلكات دوله، وحنا نعرف ان ممتلكات الدوله مكتوب عليها عبارات مسيئه بكذا شكل. ما عمرنا سمعنا ان وزاره الداخليه قبضت على شخص كتب على محول او كتب على مرفق من مرافق الدوله ووجهت له اتهام اتلاف. وانا اتوقع ان هذه اول تهمه في التاريخ الكويتي ان فلان اتلف ممتلكات الدوله. بينما لما اقول لك الشعب الكويتي واعي، يعني احنا شفنا خليه العبدلي. خليه العبدلي طلع بيان من النيابه العامه بحظر الحديث عنها، ما طلعت صورهم، ما طلعت اسمائهم، بينما ذول الشباب لا شهروا فيهم. كذلك في موضوع التعسف من النيابه او من وزاره الداخليه في قضيه ان لما تقول لي عمر العريمان قعد 4 أيام في السجن. ليش؟ ما احنا شفنا ناس متهمين في قلب نظام الحكم، على راسهم ناصر محمد وجاسم الخرافي وشفناهم كانوا يروحون بالليل الساعة 10 ويطلعون الساعة 1 ولا في مشكلة، مع أن تهمته قلب نظام الحكم. هذا تهمته العبث في ممتلكات العامة. فيما يخص موضوع أبو رفعة اللي أنا أعتقد أنه تصرف لا إنساني. هذا رجل يعني مريض نفسيا، أو نسأل الله له الشفاء العاجل. واعتقد اليوم قالوا ان في تقرير طلع من الطب النفسي ان هذا الرجل لديه ملف الطب النفسي. فانا ما ادري شنو القصد من هذه الحركات في قضيه استفزاز مشاعر الناس. هذه كلها نعلم ان منو المطبخ اللي قاعد يسوي هذه الامور، يحاول ان يغطي على بعض التصرفات، ويحاول ان يوصل لبعض الاطراف في القيادة العليا أن هناك لا زالوا مخربين ولا زالوا. بالعكس احنا اللي شفناه اليوم من عمر العريمان هي رسالة راقية. لا تكون هذه الرسالة إلا في دول الغربية المتقدمة وتحترم حتى من قبل السلطات في الخارج. لكن أنا باعتقادي أن في بعض الأطراف السلطة تحاول أن تضيق الخناق على الحراك. وإحنا شفنا اليوم هناك بوادر، هناك تفاعل حضور اليوم الندوة اللي بالمناسبة أشكر الأخ محمد دلال وحركة حدث وكذلك مجموعة 626 على إقامة هذه الندوة اللي شفنا اليوم الحضور، حضور افتقدناه في الندوات صراحة. هذا أحد الأسباب اللي استفزت الناس. لكن في النهاية يعني كل الممارسات اللي قاعد يمارسونها أنا أعتقد بإذن الله أن الشعب الكويتي كاشف هذا الموضوع وكاشف هذا المشهد، ومستمرين مثل ما قالوا الأخوان قبل قليل في الندوة في كل الطرق السلمية. يعني احنا شفناهم تضايقوا من صورة مسلم البراك على المرسومة على مرافق الدولة. سبحان الله طلعت لهم قناة ضمير الأمة وراح تسبب لهم ازعاج أكثر. في النهاية لا يعتقدون أن الشعب الكويتي راح يقعد ويحط يد على يد وينتظر كيف تسير الأقدار. لا، الشعب الكويتي راح يتحرك، وفي قادم الأيام بإذن الله سوف يكون حراك قوي جدا. بالنسبة عندنا في حركة العمل الشعبي سوف نقيم في 18/4 تفاعلية كبيرة بإذن الله في ديوان البراك بالأندلس بمناسبة مرور عام على اعتقال الأمين العام سلم البراك، وتضامنا كذلك مع جميع سجناء الراي والمسحوبة جناسيهم. وبإذن الله احنا دائما نعلم أن الانتصار في النهاية يكون للشعوب عاجلا أم آجلا.